السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ كلشي بخير، الامور هانيه. اليوم الاخوان غادي نتطرق لواحد الموضوع اللي شفت ان هادشي خطير اللي ولا الشعب المغربي، وماشي غير الشعب المغربي. يعني حتى الناس اللي الجاليه المغربيه اللي مقيمه في الخارج، في اوروبا يعني، وخارج ارض الوطن بصفه عامه. اخوان، واحد الشخص اللي اتاكيوه بزاف في المواقع التواصل يعني الاجتماعي، وليتو كتجبدوا فيها العيب، وليتو كتقولوا فيه بزاف د الهضور قبيحين، واللي اساسا داك السيد اصلا اللي كنتو نتوما في الاول كتدعموه، وكنتو في الاول كتشجعوه، وكنتو في الاخر يعني في جامع يعني يعني في جميع المواقف كنتو كتأيدوه. دابا ملي خرجوا شي منتقدين، وخرجوا شي نقول لك شي فاسدين، شي غير اخلاقيا، يعني خرجوا كيقول لك كدا نصاب و... وكتسبوا فيه يعني، وكديروا عليه فيديوهات، وكطيحوا له من القيمه ديالو، من السمعه ديالو، حيت دار الدار ودار الطوموبيل، وما كنحسدو حتى شي واحد. الله يسهل لاي واحد. يعني الاخوان، علاش هادشي هذا كامل؟ وراه معروف على من كنهضر يعني، وغادي نسمي ان شاء الله. المهم نكمل معكم الاخوان. راه ولينا كنديروا واحد الحاجه، واحد الحاجه اللي ما وليش كنعيقوا راسنا، ولا واحد الوقت اللي ولينا كنديروا شي حوايج اللي بنادم راه شنقول لك، لا حول ولا قوه الا بالله. علاش حنا الانسان في الاول كيكون كيدير الخير، وكنشوف كيدير الخير، وكنكونوا كنشكروا فيه، وفي التالي باش كنشوفه طايح طيحه واحده، ما كنغفرولوش، ما كنسمحولوش الغفر والله سبحانه وتعالى. ما كان ما كان ما كنزيدوش حنا نأيدوه. صافي كنشوفه طايح كنزيدو حنا نطيحوه. علاش هادشي هذا الاخوان؟ المهم الانسان اللي كندوي عليه هو عبد السلام صواب، اللي انا متتبع القديمين ديالو بزاف يعني في الايامات ديالو اللي بان فيها، في الايامات ديالو اللي حرق يعني فيها اوروبا وكذا، ورجع البلاد. من ديك الايامات وانا كنتبعو باش كان شيفور وباش كان كيبيع. المهم بلا ما نسميو بزاف، يعني داك السيد هذاك، يعني خلال المسيره ديالو كامله، انا ماشي زعما حيت من المتتبعين ديالو ولا كذا. هذاك السيد هذاك الله عمره سلعه، وكلشي اللي كينتقد فيه يعني ما باغيلوش الخير. وبنادم عرفت بان بنادم حساد في هذه البلاد، وما تقدرش دير شي حاجه، وباش نبغوا نديروا الفلوس كنخافوا نديروا الفلوس. علاش حنا الفلوس نخلوها يديروها يعني الناس بلا ما نكمل السميه ديالو، حيت ما نبغي نجبد حتى شي واحد، وكنبغي نعطاكي حتى شي واحد. بالحق هاد المره يعني صبرنا بزاف، و... ويعني راه بزاف هادشي الاخوان، اقسم بالله العلي العظيم الا بزاف. باش نشوف شي واحد كيدير الخير خليه يكمل الله الخير، واخا بديك الشيء القليل. حنا شكون اللي يقد يدير ديك الخير؟ يلا الناس كبار في الدوله وكذا وما كيديروش الخير. يا شحال من واحد كنشوف الناس كتموت بالجوع والله يحسن العام، الناس فقوره وما عندهاش فين تسكن، ما عندهاش فين، وما كاينش اللي يشوف في الحال ديالها. حنا كنشوفوا هاد الانسان كيعطي درهم ولا جوج دراهم، وكنشوف هو عنده مليون، كنقولوا وكيعطيها اي درهم ولا جوج دراهم. سير انت اخويا خرج عطي ديك درهم ولا جوج دراهم، الله يسهل عليك. وبعدو من عباد الله، وبعدو من ابو حمزه، وبعدو من يعني من بعدو من فرعون، وبعدو من برقال، وبعدو من ديك الناس هذوك. ديك الناس هذوك خدامين بعقلهم، خدامين على راسهم. وديك الشيء اللي كيعملوا حنا ماشي سوقنا فيه. انا ما نكومونطيش على ديك يعني على ديك الافعال اللي كيعملوا، على ديك الاقوال اللي كيقولوا، اللي كيخرجوا من فم ديالهم في اللايفات كذا، باش الشغليه ان ديك الشخصيه ديالهم والحق ديالهم. وعطاه له يعني خونوا الدستور المغربي انه يدوي بديك الطريقه هذيك، وشغلوا هذاك بحريه. يعني ما نقدر نعلق على حتى شي واحد. المهم انا انسان واحد اللي نقدر ناتاكيه، ما عندي حتى شي علاقه لا بابو حمزه لا حتى شي واحد. المهم انا كنقول لكم بعدو من هاد الناس كاملين، يعني اللي باغي يخدم على راسو يخدم على راسو. خلوا الناس اللي عطاو الفلوس والناس هادو خليهم ما يتبعوهم. نتوما ما دخلكم في والو يعني. خلوا عليكم الناس، خلوا عليكم عبد السلام صاوب. والله يرضى عليكم. يعني الانسان يخدم على راسو، وانت ما عندكش فلوس، خدم تجيب الفلوس. خدم كما كنعملوا حنا، كنضربوا تماره، والحمد لله ديما الكرش ديالنا عامره، ديما الفلوس في الجيب، ديما الحمد لله، ديما شكاره عامره. فهمتي يعني؟ ما مخصوصين من والو، الحمد لله. فهمتي؟ كنطبوا على والدينا، كنصرفوا على والدينا، كنصرفوا على راسنا، كنشريو حويجات راسنا، حويجات زوينين. اه لابسين الحمد لله، ما خصنا حتى شي خير. يعني الانسان ما يبقاش كيعلق على عباد الله بزاف، خدم على راسو، جيب شي حاجه لراسك. انت عيش انت حياتك هذيك، عيش انت. المهم الاخوان، طولت عليكم بزاف في هذا الفيديو. كنتمنى ان الشعب المغربي
والبوبليكاسيون يعني اون جينيرال، يا اون جينيرال يعني يا المغاربه اللي خارج ارض الوطن يا اللي في ارض الوطن. اخوان خدموا على راسكم، الله يرحم بها الوالدين، والسلام ورحمه الله تعالى وبركاته.